تصبحوا وانتم عرايس، وتصبحوا وانتم نفايس، وتصبحوا ونصبحوا وحنا حجاج. كي بقيتي لاباس؟ كيبقاو الميمات كيديروا مع الصهودات. قولوا لله راه حنا واصلنا حقنا، اللهم لك الحمد. دابا كما وعدتكم عندنا بدون مبالغه، الله بعد صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الا حبيتي الوجه ديالك هكذا يبقى كما وعدتكم الحموريه، خاصة دابا حنا في الصهد تنكونوا معروضين، تنكونوا في شي بلاصة تنتحرجوا، الخدود ديالنا، الوجه ديالنا تيطقطق، تيتزنق بالصوبه، تيحمار. اللي عنده هذه المشكلة وهاد الوصفة اللي غادي نعطيكم، الله يرضي عليكم الا ما ديروا جهدكم. هذيك الوصفة طلعتوا لي الفيديو، هو اللي شجعني، الا ما ولاش يطلع الفيديوهات راكم عارفين. المهم غنشوف عيني مالها ونرجع. المهم كاين بس الوصفة بعدا هي تتفتح البشرة الا كانت ديك السموريه اللي ما تيحبش. دابا كلنا تنحبوا vitamine D، ولكن تتقبض فينا الشمس مع الاسف، والشمس هي سبب التجاعيد، هي سبب المشاكل في الوجه واليدين. والمهم الله يلطف بينا وصافي، باش تنبقاو ملي تنكبروا، الله يكبرنا على طاعة الله، تنبقاو هكذايا متولين، تيديموا الامانة امانتو، تنبقاو مزهلين في صحتنا الداخلية والخارجيه، ياك؟ هاد الوصفة اللي غادي نعطيكم طبيعيه، الله يعطيها الخير اللي عطاتها لي بالتجربه. كما تتعرفوني ما تنعطي واحد الحاجة حتى تنكون مأكده منها. كما قلت لكم، الله يرضي عليكم الا ما تطلعوا لي الفيديو، ما تنحملش نطلب، ولكن راه تيمشي التعب ديالي هي هكذاك، ياك؟ كما قلنا تتحيد الحموريه بعد الوجه، تهناو منها وترحموا عليا، الله يرضي عليكم وعلى اللي عطاتها لي. وتتصفي البشره. شنو واش نقول لكم؟ يعني هي ما تخسروا حتى شي حاجه، سهلة مهله. و l'astuce اللي زدت من عندي اللي كملتها باش جات رائعة رائعه. شوفوا هاد النهار راني درت هاد الشدة حيت الصهودات عندنا، رجوع الله، انا ما نقدرش نتخنق، رجوع الله، الله تعالى شافيا وحمني. يا ديك الطنازات، الله يرضي عليكم بلا ما تنزو، بلا ما تعايروا، بلا ما حتى شي حاجه، على لحقاش انا اللي ماش نتدفن في مقابري وربي يحاسبني. صافي، خرجوا هكذا على اليمين، دخلوا لديك الدار الطنازات وطنزوا، كل شا تتعلق مكراحه، تديروا لي فيها، اللي تدخل عندي تدير لي فيها داعيه، واللي تدخل دير لي فيها من ديك الناس اللي تينصحوا، اللي تدخل دير لي فيها ربيعة العدويه، زعما انا ما عرفني جاي، زعما انا جاية من قوم الكافرون. كل واحد تيتحاسب على ذنوبه. هنا الا حبيتو تستافدوا مرحبا والف مرحبا، واللي حب يعاير ولا يعني طايحة من السما، الله يرضي عليكم لويو ديك الجهة ودخلوا كما قلت لكم تما عبرتوا وانا هنا خليوني، الله يرضي عليكم على النصائح حسن، يعني باش ما تنديكوراجاش ونجلس. المهم قبل ما ننسى، هادو تنديروهم في بحال دابا الصهد، كما تقول لكم انا ما تنديكش ديك الشدة الزكر، ما تنديكش ديك زيف حياتي. المهم بلا ما نعاودوا عليه، نوريكم واحد الحاجه، نوريكم هادو انتم. هذه جبتها من هنا، عندي هنا، هذه دايرة هكذا، كاينه في البيوض، كاينه الشبيكه، شفتيوها؟ هذه تنجمعوا بها شعيرنا، تيبقى الشعر مهوي، تتبقاي هكذا تتشعلي وانتينا في الكوزينة باش ما تطيح حتى شعره. مع دابا الصهودات تنجمعوا شعيرنا، هذه تنجمع بها، ها هي متوله. voilà، هذه كنت شريتها من المحل اللي تيبيع ديك الشيء ديال المكياج. هذه حاجه. اما هادو تيتباعوا في زارا، تيتباعوا في ديك Point Vert، تيتباعوا هادو هكذا دايرين. مثلا الا كنتي يعني حبيتي تشدي راسك هكذايا هكذايا والو، تيتباعوا مبطنين ومزيونين. الا قدرتو تخيطوها راها سهلة، هذه غزاله غزاله. المهم هذه اللي تيهمو الامر. ندوزو دابا نشوفو بحول الله شنو باش ندير. جوج مادات اللي باش ندير طبيعيين باش نحيدو الحميره ديال الوجه ونصفيو البشرة من تصبغات ديال الشمس، ووصفه بدون مبالغه 1,000,000% كما تتشوفوا. براك عليا من الهضره، ندوزو نشوفو. voilà، قلنا الوصفة ديالنا الطبيعية 100% 100%. البابونج تيتباع عند العشاب، تيتباع في اي بلاصه. انا جبتو من هنا باش نوريكم، مازال جديد. بسم الله، شوفوا الصلاة على النبي، الريحة ديالو عشاقه. بسم الله، تنحاول باش ما تقولوا لا زدت فيها لا حتى حاجه، باش التقليد على رقبتي كما تنقولوا. بسم الله، شوفوا شحال تيحمق. voilà، هكذا درت هنا البابونج، حفنة البابونج. ندير هنايا رويصات ديال الورد البلدي، راه تيتباع منشف بلدي، البلدي الميها مغليه وبارده شويش، ما تنغليوهش، ما تنديروهش يطبخ. شفتيوه هو عندي هنا ناشف ومخليه، واخداه من الجرده، ولكن نتوما تقدروا تشريوه. تنكب عليه الماء مغلي، بسم الله، الصلاة على النبي، الصلاة على النبي. voilà هكذا احسن. voilà تنجي ونخليه هو بدا تيطلق. voilà نخليه نشد عليه باش ما يطلعش ديك الزيوت ديالو، ديك الفيتامينات كلها تخرج. نخليه تيطلق تيبرد على راحته وعاد نستعملو. نتمنى الله تعجبكم الوصفة. وعلى فكرة ما شفتيو دابا انا خليته تطلق انا راحته. هو تنتمنى الله نكون فسرت مزيان، لانني راني درت اكثر من جهدي. شفتيو هذا القديم كيفاش اللون ديالو، شفتيو هذا الجديد. انا باش نزيد شي على شي حتى نستعملهم. voilà نزيد هذا القديم. نشوف قطي مالو مسكين. شنو بغيت؟ جاك الصهد؟ شنو حبيتي؟ شوف فيا جاك الصهودات الحبيبة، حاطه لك المية، حاطه لك الماكلة، واش شوف فيا دابا تتحلس. ها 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 هادشي مالو، وحاطه له كلشي. المهم هكذايا كيف ما قلت لكم هذا هو صافي. هكذا تنصلحو، خليوه في الثلاجة باش ما يضيعش، وتندوزو على وجهنا، على يديداتنا، على عنقنا، خاصة بالوجه. خاصة الوجه اللي قلت لكم الحموريه اللي تتبقى الحموريه في الوجه، باش تصفى الوجه. انا باش نديرو هنايا ونديرو في الثلاجة. اجي حبيبه، اجي باماتي، اجي. voilà هو هذا. voilà هو هذا المنظف ديال الوجه، البابونج والورد البلدي، هذا وهذا. شفتي هو هذا، هو ده انا عندي داير في الثلاجة هكذا تيجي غامق. كل ما خليتيه هكذا كل ساعة صوبي شوية وخليه، تنخليوه في الثلاجة حتى يخسر. voilà كيف ما قلنا هو هذا. تنجيب القطن هكذا تندير له هكذا وتنمسح به وجهي كل نهار. انا من بعد الوضوء تندوز على وجهي وتنخليه، ومن بعد ومن بعد عاوتاني ملي تنحب نشلل وجهي تنشلل وجهي. الا ما كنطقش مع دابا الصهد هو ما تيتلصق ما حتى شي حاجة، لان ما فيه حتى شي حاجة، هي الورد البلدي والبابونج البلدي، هادو جوج الحاجات. وهذه الوصفة ديالي خاصة بيا على فكرة، يعني ما نسمحش شي وحده تهزها وتنسبها ليها، لان راه حرام. باش نكونوا واقعيين، عرفتوا شحال هادي وانتم تطلبوا فيها، وانا تنقول تزيد القناة تطلع، تيزيدوا الفيديوهات تطلع باش ما يسرقوها ليش ويديوها، لان الانسان يعني تيظلم. هذه حاجة كما قلنا. تندوز على وجهي هكذا كلشي، تندوز على منخاري كلشي، من تحت العينين حتى هما، العنيق كلشي، اليدين ما تنساوش اليدين ابدا ابدا، ما تنساوش يدينا حيت بحالهم بحال وجهنا. والصلاة على النبي ما تضر تتنفع 100%. وشنو باش نقول لكم، الله يرضي عليكم وديروا like وديروا partager، وشوفوا الا ما بقاش يوصلكم الفيديوهات وليو تبركوا على ديك الجرس باش يبقاو يوصلكم الفيديوهات، حيت الانسان ملي تيطول تيكون مشارك وتدوز مده بحال اليوتيوب بحال اللي تيحيدو ولا الله اعلم. المهم ولاو ضربوا الفقد وهو هكذايا كما تيجي، تنخليه في الثلاجة وتستعمليه وترحمي عليا. الله يعطيكم صحيحتكم. وشنو باش نقول لكم، الله يبعد علينا وعليكم بهاد الحر ديال الدنيا ونجينا من حر جهنم، حر الاخرة. ساعتكم مبروكه. عاد شفت هادشي خارج. المهم عندي دابا ما نقدرش نمسح الفيديو، ما عندي ما ندير. هادشي اللي عطا الله، يصبروا، هادشي اللي عطا الله، يسترنا دنيا واخره وبرد علينا. ساعتكم مبروك ونهاركم مبروك. اللي عندها ميمة حبيبتها تهلا فيها، واللي ما عندهاش الله يرحمها ويرحم ميمتو وأمة سيدنا محمد. نحبكم لله. شفتيو هذا؟ حيت دابا بدات طلعات، مازال ما طلعت فيه لا غليه لا حتى حاجة. شوفوا الصلاة على النبي، شوفوا كيف تيطلق، لان شفتيو الورده ديالو قداش. ملي تحبوا تشريو شوفوا راس الورده ديال الكركدي تكون كبيرة. ها هما هادو، شوفوهم ما شاء الله. هكذا هي وصافي. هادي نطفي عليه ونخليه، نزيد له كما قلت لكم، نوريكم ياك. كما قلت لكم انا تنزيد عليه هاد السكر هذا. الا حبيتو صوروه وقلبوا، انا في المغرب ما عرفتوش واش كاين. المهم انا من هنا من بلجيكا تنشري هذا السكر طبيعي، قولوا 1,000,000%، 100%. تنشري من عند باكستان، هو اللي تندير العصير طبيعي. لحقاش هاد الكركدي هذا ما يمكنناش ما نديرولوش السكر، ما يمكنناش، حامض بزاف بزاف. الا تحملتيوه نتوما ما شاء الله عليكم. المهم انا ما تنقدرش. قلنا هذا وتنزيد له السكيكر باش نصفيه ونزيد له السكيكر، ومن بعد ونكملوا الفيديو بحول الله. هذا مشروب صحي وفيه فوائد صحية وطبيعي 100%. ما عندنا لاش نبقاو نشريو ديك العصير من هو هي الالوان وال produits chimiques، وما تنعرفوش الضر ملي تيجينا لينا وليداتنا. والمهم نكملوا الفيديو. voilà، شفتي هكذا تيجي العصير ديال الكركدي والورد، يعني غزال. شنو باش نقول لكم، فهاد الصهودات هادي تيبرد، وما داك السكر اللي تندير ما يعني ماشي مجهد، طبيعي، حيت ما يمكنناش نشربوه وحديتو. والورد تتعرفوا الافادة ديالو، الكركدي تتعرفوه الافادة ديالو. شنو باش نقول لكم، هذا هو هكذا تيجي. بسم الله.